شوربة لسان العصفور، 1 كوباية لسان عصفور، 2 كوباية جمبري، 2 معلقة صغيرة زبدة، 3 معالق كبيرة كزبرة طازة، 1 بصلة مفرومة، ملح، 1 معلقة صغيرة كاري، نص معلقة صغيرة فلفل أبيض، 1 معلقة فلفل أحمر طازة، 1 معلقة صغيرة برش ليمون، 5 كوبايات مية سخنة، ربع كوباية كويكر. ندوب الزبدة على نار متوسطة، نضيف البصل ونقلب، لسان العصفور، ونستمر في التحريك لغاية لما تبقى ذهبية اللون. نضيف الجمبري، برش الليمون، الكاري، والفلفل الأبيض، والملح، ونضيف كويكر ونقلب. نضيف المية السخنة ونستمر في التحريك لمدة 5 دقائق. نضيف الفلفل الأحمر الحار، الكزبرة الطازة، وتقدم.